انا تاني على البريردات اللي كيجيو في ال doré وفي l'argenté، كيجيو غزالين. شوفوا لي الشكيلات شحال غزاله، ما شاء الله. و bien sûr الا خديتو الصغير ضروري ديو معاه الكبير، الا خديتو الكبير ضروري ديو معاه الصغير، حيت واحد الحلو واحد المسوس، يعني ما جاتش غير بريريد واحد. شوفوا لي هذا 1.3، فيهم الكبير وفيهم الصغير، واللوينات غزاله. هادو ديالنا، ديال la société ديالنا، يعني ما شاء الله كونوا يعني متاكدين انكم ديتو شي حاجة اللي غزاله وبريردات رائعين، تبدلوا شوية من la routine ديال البريردات العاديين. شوفوا لي هذا كيجي بحال شي مقيريش، واللوين ديالو زوين حتى هو كبير، 1.6. وكاين هاد الابيض بالنسبة للناس اللي عزيز عليها الحاجة تكون simple، عزيز عليها الحاجة تكون بيضة يعني عاديه.